ازيكم يا جماعة؟ كيف عاملين؟ ان شاء الله تكونوا كويسين. فيديو الليلة حنتكلم فيه عن ملوك البوكس اوفيس للنصف الاول لعام 2019، واللي هم افضل 10 افلام حققت ايرادات عالية في اول 6 شهور من سنة 2019. وخلونا نشوفهم شنو معانا. في المركز الأول والثاني على التوالي فيلمين من أفلام عالم مارفل. في المركز الأول فيلم Avengers Endgame بميزانية 356 مليون دولار، خلته ثالث أغلى فيلم اتعمل في التاريخ. بس الحمد لله الفيلم حقق نجاح كبير وجمع حتى الآن 2 مليار و700 مليون دولار، يعني شوية وحيصل 3 مليار دولار. الفيلم هو رابع أفلام أفنجرز، والفيلم رقم 22 من أفلام عالم مارفل، وبطولة عدد كبير من النجوم، وهو متابع الأحداث فيلم أفنجرز إنفينيتي وور بعد استخدم ثانوس أحجار الإنفينيتي عشان يمحي نصف الكائنات الحية في الكون. هيحاولوا باقي أعضاء الأفنجرز الأحياء إن هم يعكسوا تأثير الأحجار وينقذوا العالم، فشوفوا الفيلم عشان تعرفوا هينجحوا أو لا. وفي المركز الثاني معانا فيلم كابتن مارفل من عالم مارفل، وده أول فيلم في التاريخ بيتكلم عن بطلة خارقة تتجاوز أرباحه المليار دولار، وجمع الفيلم حتى الآن أكثر من مليار و100 مليون دولار. أما المركز الثالث فهو من نصيب فيلم الأنيميشن How to Train Your Dragon The Hidden World، وده الجزء الثالث والأخير من سلسلة How to Train Your Dragon. أرباحه وصلت أكثر من 500 مليون دولار. أما المركز الرابع فمن نصيب فيلم الفانتازيا بوكيمون ديتكتيف بيكاتشو، وده أول فيلم واقعي بيتكلم عن البوكيمون. ظهر البوكيمون لأول مرة في عام 1996 ونجح نجاح باهر. اتباعت بطاقات البوكيمون وكرات البوكيمون بالمليارات في كل أنحاء العالم، وكمان اتعملت ألعاب فيديو عن البوكيمون واتباعت منها ملايين النسخ. والفيلم ده نفسه مأخوذ من لعبة بتاعت فيديو بنفس الاسم، وبيحكي عن عالم جميل مثالي بيعيشوا فيه البشر والبوكيمون في سلام وأمان، لحد ما يقابل بيكاتشو بيقدر يتكلم مع البشر، ولد بيقدر يتكلم مع البوكيمون، ويبدأوا رحلة البحث عن أبوه اللي اختفى في ظروف قامضة. وبما إنه الفيلم فيه رايان رينولدز فأكيد فيه جرعة عالية من الكوميديا، وجمع الفيلم حتى الآن أكثر من 420 مليون دولار، وبنصحكم تحضروه لأنه أكثر من رائع. أما في المرتبة الخامسة معانا فيلم الفانتازيا Godzilla King of the Monsters، وده الفيلم رقم 35 اللي بيتكلم عن أسطورة جودزيلا. 32 فيلم منه تم إنتاجهم في اليابان من قبل شركة توهو، و3 أفلام تم إنتاجهم في أمريكا. الفيلم هو إهداء لكل من المخرج الياباني يوشيميتسو بانو اللي كان المنتج التنفيذي لفيلم جودزيلا اللي طلع عام 2014، وكمان للممثل الياباني هارو ناكاجيما اللي أدى دور جودزيلا في 12 فيلم على التوالي. ولازم تشوفوا الفيلم اللي جمع حتى الآن أكثر من 380 مليون دولار. أما في المركز السادس فيلم البطل الخارق شازام، وهو من عالم دي سي، والفيلم بدأ تصويره في بداية الألفينات ولكن وقفوا بسبب ضعف التمويل وأسباب تانية، واستأنفوا العمل عليه في عام 2008 بعد عينوا دوين جونسون للإشراف على الإنتاج، ولكن برضو فشل المشروع لحد ما أعلن وارنر بروس في عام 2014 عن ميعاد صدور الفيلم في عام 2019. والحمد لله طلع بالساهل، التعب ده كله طلع أكتر من رائع، وحتى الآن جمع أكتر من 360 مليون دولار. ومعانا في المركز السابع فيلم دامبو، وهو من إخراج المخرج الكبير تيم بورتون مخرج فيلم أليس إن وندرلاند وكمان إدوارد سيزرهاندز. وبرشح لكم تحضروا الفيلم ده مع العائلة والأصدقاء لأنه أكتر من رائع، والفيلم وصلت أرباحه حتى الآن 351 مليون دولار. أما المركز الثامن فهو من نصيب فيلم الأكشن الصافي جون ويك شابتر 3، وهو الجزء الثالث من سلسلة أفلام جون ويك اللي بدأت عام 2014. واللي بيخلي سلسلة أفلام جون ويك بتختلف عن باقي أفلام الأكشن هو إنه ما لها أي علاقة بالCIA أو الشرطة أو التجسس، وإنها خلقت عالم جريمة على درجة عالية من التنظيم عنده قوانين وقواعد خاصة به. بس بصراحة كان مفروض يضيفوا قانون زيادة بدي الكلاب حصانة وبيمنع التعرض للكلاب نهائيا لأنها بتجيب مشاكل كبيرة. عموما الفيلم كان ناجح وجمع أكثر من 300 مليون دولار. أما في المركز التاسع معانا فيلم أس، وده فيلم الرعب الوحيد الموجود في القائمة دي، جمع حوالي 254 مليون دولار. بس بيني وبينكم الفيلم ما مرعب أبدا.
بس فيه ميزتين. الأولى هي الموسيقى التصويرية لأنها كانت إبداع حرفيا، والتانية هي نهايته كانت جميلة، بس الفيلم فيه كمية من الحاجات الما ظابطة. وفي المركز العاشر والأخير معانا فيلم الأنيميشن The Secret Life of Pets الجزء الثاني للفيلم اللي طلع عام 2016، وإذا حضرتوا الجزء الأول فلازم تحضروا الجزء الثاني. بالإضافة للأفلام دي حاديكم فيلم تاني حقق نجاح باهر، وهو فيلم جلاس جمع حوالي 247 مليون دولار، وده الجزء الثالث والأخير من سلسلة أفلام إيستريل 177 أو ثلاثية أمبريكابل. الجزء الأول طلع عام 2000 بعنوان أمبريكابل، والثاني طلع عام 2016 بعنوان سبليت. والفيلم بيطرح أسئلة مهمة: هل فعلا في أبطال خارقين، أو هل فعلا في بشر قدراتهم أكبر من قدرات البشر العاديين؟ ولو في ناس زي ديل هل المفروض نخليهم يسرحوا ويمرحوا بيننا عادي، ولا المفروض نقضي عليهم عشان هم بيشكلوا تهديد للبشرية؟ وبنصحكم تحضروا الجزء الأول والثاني إذا ما حضرتوهم قبل تحضروا الجزء الثالث، واكتبوا لي في التعليقات أكتر فيلم لفت نظركم، وما تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان تصهر لكم الفيديوهات الجديدة. ويلا باي.